من هسه عندنا العيد نستشار، ننتظر النجف سيد علي السيستاني الكبرى العظمى، آية الله من بعد الله هو صار. ليش ما يحكي عن الفساد؟ هو منو الحكومة؟ الحكومة شيعية. لا حد يتكود، لا حد يقول الحكومة سنية، لا حد يقول الحكومة مسيحية، المسيحيين اقل شعبناهم، شعبهم داعش. الحكومة بيدنا احنا الشيعة، النجف الاشرف بانين كل واحد قد الله، قد الله جوامع والبخل والكم بال7 ايام لا اكل ولا الله يقبل محمد. احنا اهل الخير، العراق ميت جوع، تعرفون احنا هنا عايشين بالعراق، انا ما عايشه، انا ام خبز يابس تاكل. استراليا خلتنا تدز فلوس، تدرون ما حد يدري. ساكتين ليش؟ احنا جبناء، شعب جبان. لا حد يقول يبيع بطولات، احنا شعب جبان، احنا نريد واحد الف رحمه على صدام. ليش يقتل ويذبح يحبوه؟ هسه كلهم خرب. ليش صدام؟ صدام شلون كان يذبح هذول ضده، المعارضة ضده، يذبحهم عدلين، خرب عشتهم، جاي يموتون الف اليوم، ملايين يموتون. بس اريد اوصل رساله، انا مو شاب، شاب كم شباب راح الشباب والله. هو تعبان، هو تعبان.